بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهي عزوم البلاء وبرخ الخفاء، وانكشف الغطاء وانقطع الرجوع، وضاقت الأرض ومنعت السماء، ضاقت الأرض ومنعت السماء، وأنت المستعان وإليك المشتكى، وعليك المعول. الشدة غرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب يا محمد. يا علي يا علي يا محمد اكفياني، فإنكما كافيان وأنصراني، فإنكما ناصران يا مولانا. يا صاحب الزمان الأمان الأمان الأمان، الغوث الغوث الغوث، أدركني يدركني يدركني الساعة الساعة الساعة، العجل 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 يا أرحم الراحمين، بمحمد وآله الطاهرين.